سولف وتعفط، عادة صارت بيها حاله، سولف وتعفط. اجى لابنه قال: ابوي ما سيارة يطلع بيها على باب الله. قال: صديق جيب، راح اجيب له من المعارض. هذا راح المعارض، جاب سيارة، جاب سياره. قال: ابوي فاسد، شوف سيارة زينه. قال: ابوي هاي. صعد بالسيارة هذا، قال له: وين رايح؟ على باب الله. قال: وين روح؟ على باب الله. هذا صعد بالسياره، عندهم بين حاله يسولف قدامه يجوف، يعني يصير مثل من عندي مرة على طفل صغيرون. هذا خالد. جاي يسولف لك. هذا مال حيسومه. مرة عندها مقابله بالبغريب، ابنها مسجون، حاطه منها الواحد. هي فيها فيروس ها؟ لا، ما في. اشرت له، قالت: خال تصوير. قالت لي طلعت عرفت عليه خال. قالت: خال ودي لابو غريب، اريد اشوف بنيه مقابله ابو غريب. قالت: طيب خال صلي. مجبوره المرة صعدت، سالفة منها صار منها قرأت المرة. سالها قال: ابنك، قال: ابنك مسجون ابو غريب. قالت: خلاص خلاص هذا خلاص نبي راحت اشوف بنيه قضية. هاي. سالفة منها سالفة منها سالفة منها سالفة منها سالفة منها سالفة منها، عبرت البكايه بالمرور، عبرت البكايه بالمرور. قال المرور: اقف. قال له: شو القضية؟ عبرت البكايه بالمرور، قال له: شو القضية؟ قال له: عبرت على قال له: لكن شنو؟ خذوا وين؟ خذوا عند المحكمة، المرور هم لقف، صعدون المرور وياه، المرور قال له: سيدي. قال له: اطلع على مرحبا. صحون المرة، قالت المرة: خلاص ولا حسين ما شغلان. قال: طبق على صفحة طفل يرضع صغير. صحون ابو التاكسي، ابو التاكسي طيب جديد انا القاضي قال، ايش قال لهم؟ كلكم ابو سيدي. المرة على طفل صغير ويرضع، قام يسوي واه واه حتى الطفل لقى.